صاروا يلبسون ملابس ملونه وكذا ويتفرجون على زينب وبنات رسول الله، ما يعرفون هاي خالتهم زينب، ما يعرفون هاي رؤوس الملك. صاروا امام زينب عليه السلام، هذا اللي يسمع سين اجى يم زينب سالها قال لها سيدتي مولاتي انا عندي سؤال. قال لك اسال. قال سيدتي انتم من يا مدينه من يا بلد؟ بعدين شنو هاي الرؤوس؟ هذه الرؤوس زين انتم اكثركم عيال واطفال ونسوان، بعدين انتم وجوهكم مو وجوه سراير مو وجوه خوارج. اي نعم يعني واحدكم كانه القمر رجع يرمي بامه بدون سراير. شوف هذا الشاعر شو يقول، رجع الوالد يجيب له थोड़ा हेडर इसो